اقوى وافضل منحه في العالم لدراسه الماستر في اوروبا، وتحديدا هنا في بريطانيا. منحه يعتبر 5 نجوم، بتديك مرتب في الشهر من 1300 ل 1500، وشروطها يا جماعه سهله جدا، وكمان بتحجز لك تذكره الطيران، وكمان بتديك حق المصاريف بتاعه الفيزا والتكاليف ديت كلها. يعني ناقص ان هي كمان تجي لك البيت وتاخدك من البيت ولا حاجه. وكمان عد معايا يا عم، المنحه ديت التقديم عليها مجانا تماما، وعندك كمان مش بتشترط نقطه صعبه جدا اللي الكل بيخاف منها لما بيجي يقدم على دراسه في اوروبا او بره مصر عموما، وهي شهاده اللغه الانجليزيه بتاعه الايلتس او غيره. المنحه ديت مش بتطلب شهاده لغه، فانت عشان تقدم على المنحه ديت وعشان تتقبل فيها مش محتاج ولا شرط عليك انك تجيب لهم شهاده لغه، الحمد لله، وحاجه يا عمي زي الفل. وكمان في نقطه مهمه جدا، وهو ان العمر فيها مش شرط. يعني انت مثلا عمرك كبير صغير اي حاجه، مفيش رقم معين للعمر شرط المنحه ديت. وفي نقطه كمان مش هتسمعها في اماكن كتير يا عمي، بس انا بقولها لك اهو، ان المنحه ديت مش بتشترط مثلا رقم معين في مجموعك بتاع الجامعه علشان تتقبل في المنحه. في ناس اتقبلوا في المنحه ديت من تقديرات مقبول وجيد، فانت يا معلم لو خلصت البكالوريوس بتاعك وناجح فيه، يبقى انت كده يعتبر يا معلم جاهز انك تقدم على المنحه ديت، ومش مطلوب منك حاجات كتيره. تابع الفيديو بتاع النهارده، مهم جدا ولازم تسمعه بسرعه، علشان هو له وقت معين للمنحه ديت وهتقفل، وصراحه فرصه ما ينفعش تضيعها ابدا، لان هي مش بتحصل كتير، وهي من اقوى المنح واللي بيكون عليها تسابق قوي جدا. المهم انا جاي معاكم في فيديو النهارده احكي لكم تفاصيل المنحه ديت والشروط والنقط، واقول لكم كمان نصايح مني، وتواصلت كمان مع طلبه من اكتر من جنسيه سواء مصريين او غير مصريين، بس ان هم حاصلين على المنحه بتاعت النهارده، وهي منحه تشيفنينج اللي هنتكلم عنها في الفيديو بتاع النهارده ان شاء الله على حساب الحكومه البريطانيه. فتابع معايا الفيديو دوت لحد الاخر يا صاحبي، واسمع التفاصيل كلها عشان تلحق تقدم على المنحه ديت وما تفوتكش ولا يفوتك فرصه عظيمه جدا زي دي. فيلا بينا نبدا الفيديو بتاع النهارده وندخل في التفاصيل على طول. بس يا ريت ما تنساش تشترك في القناه وتعمل لايك للفيديو عشان تعرف ترجع له بعدين، ونقول بسم الله. السلام عليكم، اهلا بيكم في فيديو جديد النهارده من سلسله الدراسه في بريطانيا على قناتي ادم مازن. والنهارده جاي احكي لكم اخيرا على منحه دراسيه كامله 100%، وكمان بيدوكم فيها فلوس براتب شهري. اللي متابع قناتي هيكون شاف يا جماعه الفيديوهات اللي فاتت اللي انا شرحت فيها بالتفاصيل لاي طالب عايز يجي يدرس على حسابه او بمنح جزئيه او يقلل مصاريف شويه عنه، وان هو يجي يعني يدرس لبريطانيا بنسبه اكيده يعني ان شاء الله. النهارده انا جيت احكي بقى معاكم عن موضوع المنحه بتاعه تشيفنينج ديت اللي هي مكسره الدنيا وكله سامع عنها، وحاجه صراحه لقطه يعني جدا. طيب عشان نكون فاهمين الفيديو بتاع النهارده، فهو انا هبدا لكم الجزء الاول وهو المعلومات والتفاصيل عن المنحه اللي انت عادي ممكن تسمعها في اي مكان تاني او في القناه او في الموقع بتاع المنحه وكده. لكن بعد الجزء ده بقى يا جماعه هدخل لكم في جزء مهم جدا، وهو نصايح وحاجات تسهل عليكم موضوع المنحه، وحاجات كمان بنصايح من طلبه مقبولين في المنحه جمعت معاهم واتكلمت معاهم وعملت معاهم زي انترفيوز كده، وجبت لكم الزتونه بقى من الخبرات بتاعتهم ونصايح منهم ومعلومات مهمه جدا ان شاء الله هتعلي من نسبه القبول بتاعتكم في المنحه ديت، وان شاء الله تخلي نسبه قبولكم اعلى من الطبيعي. خلينا الاول نعرف ايه المنحه ديت. المنحه ديت يا جماعه اسمها تشيفنينج، واللي بتعملها او مسؤوله عنها هي الحكومه البريطانيه. والمنحه ديت مش مثلا لجامعه او جامعتين او حاجه، المنحه ديت لكل الجامعات البريطانيه اللي هي تاني افضل بلد في العالم في الدراسه، وشهادتها بتكون قويه جدا. المهم ندخل بقى في الاوراق، وايه هي الاوراق يا ادم المطلوبه علشان نقدم في المنحه ديت او علشان ندخل على الموقع ونجهز للتقديم. اهم يا جماعه اوراق هي يعتبر الباسبور بتاعك يكون ساري، والشهاده بتاعتك بتاعه الجامعه اللي هي يعتبر الشهاده وكشف الدرجات اللي هو الترانسكريبت، سواء انت من مصر او من اي بلد عموما بتتابعني، انت محتاج تجهز الاوراق دولت يعتبر، بس باقي الاوراق يعتبر حاجات ممكن تجيبها بعدين. لكن عشان يا جماعه تدخل دلوقتي وتقدم على المنحه ولا محتاج شهاده لغه ولا محتاج حاجه، والدنيا الحمد لله في التمام. طيب يا ادم التقديم على الموقع بتاع المنحه دوت بيطلب فلوس ولا حاجه؟ لا يا جماعه، التقديم مجانا 100%، وتقدر تقدم بنفسك وما تحتاجش لحد ان شاء الله، وهتلاقيني حاطط اللينك هنا تحت الفيديو بتاع موقع التقديم بتاع المنحه. طيب في نقطه ثانيه، ناس تقول لي يا ادم انا شهادتي مثلا متخرج من سنين فاتوا، او انا مثلا خلصت ماستر في بلد ثانيه، او ناس تقول مثلا يا ادم انا خلصت ماشي بكالوريوس وعايز اقدم في المنحه ديت على ماستر، بس انا درست ماستر قبل كده فانا كده اكيد مش ينفع. لا يا جماعه عادي، مفيش مشكله لو هتقدم في ماستر ثاني وانت كنت دارس في ماستر اولاني، مفيش مشكله، بس تشرح لهم اكتر ليه عايز تدرس ماستر ثاني
واشمعنى التخصص دوت. يعني هندخل في التفاصيل والنقطه ديت كمان شويه ان شاء الله. طب يا ادم المنحه ديت يعني طالما هي منحه يعني يعتبر معروف ان هي حاجه للمتفوقين، وانا تقديري ما كانش اللي هو يعني مثلا كان تقديري مقبول ولا جيد ولا حاجه، مش جايب امتياز وجيد جدا والارقام العاليه مثلا في الشهاده بتاعه البكالوريوس ولا حاجه. اقول لك يا عم عادي، في ناس اتقبلوا في المنحه ديت بتقديرات مقبول وجيد وجيد جدا وعادي، يعني مفيش مشكله، لان هم بيركزوا في المنحه ديت على حاجه اهم من الحاجه بتاعه مجموعك في الشهاده بتاعه البكالوريوس. خليك متابع الفيديو دوت لحد الاخر عشان في نقط اشرحها، وهي النقط ديت اوقات اداره المنحه بتشوفها اهم من المجموع بتاعك بتاع البكالوريوس، وادخل فيها في التفاصيل واقول لك كمان انت ازاي تقوي فرصه قبولك بالحاجه ديت بس، وتغطي على مجموعك مثلا لو هو ضعيف او مش شايف ان هو رقم قوي تنافس بيه بقيه الطلبه اللي مقدمين على المنحه ديت. طيب ادم الشروط بقى اللي احنا بنلاقي فيها ايه دايما مشاكل، قول لنا ايه الشروط بتاعه المنحه ديت، وايه التفاصيل بتاعتها اكتر، وايه الحاجات اللي لازم تبقى موجوده فينا علشان نقدم على المنحه ديت. اول نقطه بقى يا جماعه وهي موضوع الشهاده بتاعتك بتاع البكالوريوس، لازم تكون مخلص شهادتك بتاعه البكالوريوس والشهاده والترانسكريبت بتوعك جاهزين، ديت اول نقطه. تاني نقطه وهو وجود سنتين خبره، بس ما تتخضش من النقطه ديت عشان المنحه ديت مش بتشترط شهاده الخبره مثلا انك تجيب شهاده معتمده ومختومه والحاجات ديت مثلا بتاعه الخبره، ففي ناس بيقدروا يتصرفوا في شهاده الخبره ديت لان انت مثلا بتكتب التفاصيل في المنحه وتكتب مثلا ان انت اشتغلت في المكان دوت لمده سنتين، او عندهم بيتقاس عموما بمده 2800 ساعه عمل عادي، لو عمل مثلا بقى ايه فول تايم او بارت تايم او عمل تطوعي او اي شكل مثلا من اشكال العمل. فده تاني شرط بقى. وتالت شرط يا جماعه هو ان المجال اللي انت عايز تقدم عليه هنا في بريطانيا يكون تابع للمجال بتاعك بتاع خبرتك. طب بسطها لي شويه يا ادم، انا مثلا دلوقتي خلصت مثلا تخصص اداره اعمال في جامعتي في مصر، وانا اشتغلت السنتين دولت بقى في مجال مثلا ماركتينج غير المجال اللي انا اتخرجت منه مثلا اداره اعمال او محاسبه او كده، اقدم في ايه في المنحه؟ تقدم في المنحه على الحاجه اللي انت عندك خبره منها. يعني انت مثلا عندك خبره في الماركتينج فما تروحش تقدم على التخصص بتاع مثلا اللي هو تابع لاداره اعمال، انت تحاول تقدم على تخصص تابع للخبره اللي انت عملتها، فتقدم على الماركتينج او في المجال اللي انت اشتغلت فيه اللي هو مثلا تبع الماركتينج كده، او حاجه قريبه للمجال بتاع الماركتينج دوت اللي انت اشتغلت فيه لمده سنتين او اللي انت هتكتب لهم انك عندك خبره فيه. فانت حاول تربط الخبره ديت بالتخصص اللي انت هتقدم عليه في المنحه، فدوت هو اللي هيقوي نسبه قبولك شويه. الشرط اللي بعده بقى يا جماعه ممكن وحش شويه، وهو انك لازم ترجع بلدك بعد ما تخلص المنحه ديت وتقعد فيها على الاقل سنتين، ما ترجعش لبريطانيا. بس انا على جنب كده يا جماعه بقول لكم من كلام جالي مثلا من طلبه منحه هنا ان هم يعرفوا طلبه منحه قدام قدروا ان هم يفضلوا يكملوا في البلد ويقعدوا رسمي بعد ما خلصت المنحه بتاعتهم ويشتغلوا وكده يعني. بس انا مش متاكد من النقطه ديت، انا مجرد سمعت عنها فانا قلت ايه انقلها لكم، بس انا مش متاكد منها. النقطه اللي بعدها بقى يا جماعه وهي نقطه مهمه جدا، وهو موضوع ان ليك 3 تخصصات مثلا تقدم عليهم في جامعات مختلفه، او ممكن 3 تخصصات في نفس الجامعه اللي انت تقدم عليها. بس انا بفضل يا جماعه وبنصحكم ان انتوا تقدموا على 3 جامعات مختلفه عشان لو اترفضت من جامعه ما تترفضش من الثانيه، لو اترفضت من 2 ما تترفضش في الثالثه. وانصحكم برضو نصايح مهمه عن النقطه ديت يعني في اخر الفيديو تبع الجزء بتاع النصايح والخبرات وكده. وطبعا يا جماعه ان يكون معاك قبول غير مشروط اللي هو unconditional offer من اي جامعه من الجامعات ال3 اللي انت هتتكلم عنهم في الموقع بتاع المنحه وانت بتقدم وتقول انت ليه اخترت الجامعات ديت، فانت لازم يكون معاك unconditional offer من جامعه من الجامعات ديت، بس مش لازم يكون معاك القبول دوت وانت بتقدم على المنحه. ما تقلقش عادي ينفع تجيب القبول دوت بعدين، وما تقلقش يا عم من موضوع تقديم الجامعات والحصول على قبول دوت، عشان انا اساسا حاكي في القناه هنا فيديوهات مبسط لك فيها موضوع التقديم خالص والشروط والحاجات ديت، وكمان معرفك فيه ازاي تقدم وتحصل على قبول بدون شهاده لغه وحاجات من ديت، او تقلل الشروط بتاعه شهاده اللغه وتفاصيل كتيره مسهله على الطالب. يعني هنا اللي عايز يدرس في بريطانيا او بلاد ثانيه هتلاقيها عندي في القناه، فيا ريت يعني تشترك في القناه وتعمل لايك للفيديو دوت. وبعدين بقى يا صاحبي في مثلا ان انت ممكن تترشح للمقابله، ولو اترشحت للمقابله فانت المفروض تفرح عشان انت كده ان شاء الله نسبه قبولك انك تتقبل قبول نهائي بتكون اعلى وكده. وبرده يا جماعه في نقطه ثانيه ممكن تطلب منك وهي نقطه السي في. السي في مثلا اوقات بيطلب بالذات في الجامعات وانت بتقدم عليهم لدراسه الماستر، وهتلاقي الشرح يعني عن التفاصيل ديت باكتر في فيديو بتاع الماستر اللي انا شرحته هنا في القناه، وازاي تقدم وتحصل على قبول ماستر من الجامعات البريطانيه. من ضمن بقى يا جماعه باقي الشروط واللي مطلوبه علشان تكمل الابلكيشن بتاعك هو انك تحط بيانات 2 ريفرنس اللي هو خطاب توصيه، مثلا خطاب توصيه بتجيبه من استاذ جامعي بتاعك، او يا ريت مثلا يكون يا جماعه من المدير بتاعك بتاع الشغل او حاجه في مكان انت اشتغلت فيه او اتطوعت فيه. ويا ريت يا جماعه يكون
المكان دوت هو المكان اللي انت كاتب عنه في الابلكيشن بتاع المنحه انك عملت خبره فيه، علشان يقوي اكتر من نسبه قبولك ان شاء الله، ويكون الموضوع يعني معقول وصادق اكتر يعني. طيب يا ادم، الخطابين بتوع التوصيه دول نجيبهم منين ولا ازاي، ولا اساسا بنحطهم ازاي في الابلكيشن؟ انت في الابلكيشن وقت تقديمك على المنحه انت مش بيطلب منك الخطابين كاملين، انت بيطلب منك مثلا انت عارف المدير بتاعك في الشغل اسمه احمد محمدين مثلا، فبتكتب احمد محمدين دوت هو المدير بتاعي او الاتش ار بتاعي في شركه كذا كذا اللي اشتغلت فيها مثلا عملت خبره، وتحط اسمه وبتحط رقم مثلا تليفونه والايميل بتاعه، وبعدين لو اتقبلت ولا حاجه انت بتجيب منه خطاب او هم بيتواصلوا معاه وهو مثلا بياكد ويكتب لهم بقى كلام حلو عنك وان هو ده كان حد متميز ومش عارف ايه وكلام تطبيل يعني عنك ويوصي عليك يعني. بس الكلام ده كله يا صاحبي ان شاء الله يعني قدام لما تتقبل او قبلها بشويه ولا حاجه، لسه يعني هيكون معاك بعض الشهور فتلحق ان هو يكون عمل لك الخطابات ولا حاجه. انت كل اللي مطلوب منك وانت بتقدم انك تحط بياناته وتقول هو بتاع ايه بس وعلاقتك بيه ايه في الابلكيشن بتاع المنحه ده. وفي نقطه يا جماعه تانية برضو من ضمن الشروط، واظن هي كده كده مش موجوده فيكم يعني، ان هو ان انت ما يكونش معاك جنسيه بريطانيه او حتى ما تكونش مزدوج الجنسيه ويكون من ضمن الجنسيات ديت هي جنسيه بريطانيه يعني وكده. فالنقطه ديت اظن يعني مش موجوده عند اغلبكم بس انا لازم اقولها. وبعدين بقى يا جماعه في نقطه كمان مهمه جدا ويعتبر هي اهم نقطه في الابلكيشن بتاع المنحه، وهي نقطه 4 مقالات. بتكتب 4 مقالات عن مواضيع مختلفه، والنقطه ديت يا جماعه هي اللي هتميزك بينك وبين الباقيين المتقدمين في المنحه وهتبين قد ايه انك شبح يعني. فانت في النقطه ديت انت بترسم نفسك جدا وبتبين قد ايه انك حد اقوى وافضل انك تتقبل من الباقيين والالوفات والارقام الكبيره اللي هم بيقدموا على المنحه ديت. وتعالى بقى ايه، احنا كده يعتبر خلصنا الكلام عن الشروط والحاجات العاديه اللي كله بيشرحها ولا هتلاقيها في اي مكان. تعالوا بقى ندخل في ايه، في حبه نصايح ان شاء الله تساعدكم في القبول بنسبه اكبر. اول نقطه بقى يا جماعه في موضوع النصايح ديت، وهي جايه لي من الطلبه اللي اتقبلوا في المنحه وحاليا الحمد لله هم هنا في بريطانيا، ولو عايزين يا جماعه مهتمين ان انا اعمل معاهم مقابله قريب ان شاء الله ويحكوا تجاربهم كلها وتشوفوا وتتعلموا الخبره بتاعتهم برده ان شاء الله، قولوا لي تحت في التعليقات وانا ممكن اعمل معاهم فيديو قريب وفيهم بنات وشباب يعني ان شاء الله. المهم بقى يا جماعه اول نقطه وهي نقطه الفقرات اللي انت هتكتبها او المقالات اللي انت هتكتبها في الابلكيشن ده. طيب اول مقال يا ادم هنتكلم عنه وهو مجال الليدرشيب. انت هتحكي في الموضوع دوت انت ليه اساسا شايف نفسك انك حد قيادي وتحكي خبرتك كمان في القياديه. فانت يا جماعه ما تتكلموش مثلا عن مواضيع عامه، لا اتكلموا عن الموضوع عليك انت شخصيا. انت تحكي مثلا ان انا بقى لما بكون ليدر ولا حاجه يعني مثلا قياديه انا بعمل عمل جماعي وبعمل من البحر طحينه، وبصوا بقى ان انتوا ايه تفرش يعني لنفسك وتبين نفسك انك حد جامد جدا وانك نجم وبتاع، وتبين قد ايه الليدرشيب ديت هي بتنفع في الحياه وفي العمل وكده، لان دوت هدف من ضمن الاهداف الاساسيه للمنحه. تاني نقطه برضو وهي من النقط المهمه برضو للمنحه نفسها والاهداف بتاعه المنحه، وهي نقطه النتوركينج، وهو عمل علاقات معاك مثلا ومع الناس اللي معاك شغل او معاك في الدراسه من دول كتير بقى حوالين العالم. يعني انت مثلا هتكتب ان انت في الشغل بتاعك ان انت كنت بتعمل علاقات كويسه، وان انتوا لما كنتوا بتشتغلوا كعمل جماعي وان انتوا لما كانت علاقتكم قويه ببعض مثلا كان ده بيثمر معاكم مثلا في النتيجه اللي هي بتاعت ديت وديت وديت وهكذا. فلما انت تكتب مثلا ليه انت كنت بتعمل كده وليه انت كنت بتحاول تشتغلوا مع بعض وايه السكيلز اللي انت يعني جنتها من انك تشتغل مع مثلا تيم جماعي ونتوركينج، وليه انت اساسا عملت كده. فحاول تكتب الحاجات عنك انت، وحاول تكتب مش مثلا كلام عام وايه الفايده وخلاص، لا انت تكتب انت استفدت ايه من واقع خبرتك في النقط ديت اساسا يعني. النقطه الثالثه بقى يا جماعه في الموضوع وهي برضو النقطه مهمه جدا، وانت تحكي برضو ايه اشمعنى بريطانيا. فتحكي مثلا ان بريطانيا هي تاني اقوى بلد في العالم في موضوع الدراسه، الشهاده منها معتمده ومعترف بيها في كل دول العالم، وهتتيح لك مثلا فرص كتيره للعمل في بلاد تانية، وهتتيح لك ان الكارير بتاعك يكون احسن واحسن، وتحكي يعني ترفلكت مثلا الموضوع دوت على الموضوع بتاعك انت شخصيا المجال اللي انت هتدرسه يعني. فتدمج الايه الحاجه الحلوه في بريطانيا مع مجالك مع شغلك اللي قدام اللي انت هتكتبه في الفقره ديت وباقي الفقرات يعني مثلا، وتقول بقى ايه بعدها النقطه اللي هي ليه الجامعات ديت. فانت هتختار مثلا 3 جامعات فتقول مثلا جامعه ليدز، جامعه مثلا مانشستر، جامعه ادنبرا ولا حاجه كمثال، وتقول بقى اشمعنى الجامعات ديت انت مختارها وليه الجامعات ديت. فالموضوع دوت بيكون سهل شويه لو دخلت اساسا على كل موقع بتاع جامعه او سريشت عنهم فتلاقي مكتوب في الموقع ان هي ديت تاني جامعه مثلا في العالم حلوه في موضوع الريسيرش في مجال كذا، دي اخذت جايزه كذا سنه كذا، والحاجات اللي هي الاشيفمنتس اللي هي عند كل جامعه تذكرها وتقول انت ليه يعني مختار الجامعه ديت، مش مجرد اللي هو انت بتقول
تقول حادي بادي وتحط اللي انت عايزه وخلاص يعني. وبعدين انت بقى تقول ايه ليه التخصصات ديت، يعني انت بتاخد الموضوع من فوق بريطانيا وبعدها الجامعات ديت وبعدها التخصصات ديت، وتقول ليه بقى التخصصات ديت واشمعنى اخترت التخصصات ديت وحاجات من دي كده. حكينا عن الثلاث فقرات دول، ندخل بقى في الفقره الرابعه، ويا جماعه ديت مهمه جدا. انت هتحكي فيه ايه البلان بتاعتك بقى لما انت تخلص الكورس بتاعك وتخلص المنحه ديت وترجع بلدك. يعني حاول تذكر وتبين انك هترجع بلدك وهتفيد بلدك باللي انت اكتسبته من المنحه ديت، علشان شرط من ضمن شروط المنحه انك لازم ترجع بلدك. فوريهم انت مثلا حد صادق، وان شاء الله لما تخلص المنحه عايز ترجع بلدك وتفيد ولاد بلدك وتفيد العلم اللي انت اخدته من البلد بتاعت بريطانيا هنا، وازاي هتفيد بيه ولاد بلدك يعني، او البلد اللي انت منها او اللي انت كنت عايش فيها ولا حاجه ان شاء الله. ونقطه يا جماعه كمان نصيحه مني ليكم، وهو تقولوا ان المنحه ديت هتفيدكم ازاي. يعني انت مثلا واحد شغال في مجال مثلا سين، انت كنت طريقك كده في الشغل ودرست البكالوريوس والدنيا تمام، انت تقول الشهاده او المنحه ديت لما هتاخدها هتضيف لك ايه في طريقك ده؟ هل طريقك هو هيفضل زي ما هو؟ يبقى هي مش حاجه ضروريه بالنسبه لك. انت توريهم ان انت بقى مجرد ما تاخد المنحه ديت انت طريقك بقى هيمشي كده وهتدخل في طرق كتيره. النقطه ديت يا جماعه الصراحه بتفرق جدا في موضوع المقالات اللي انت بتكتبها عنك يعني وخطاب النوايا وكده. فتقول مثلا ان انت لما تاخد الشهاده ديت هي تفتح لك ابواب اكتر من الكارير بتاعك، وتكتب ايه الابواب ديت يا ريت يعني بالنسبه للتخصص بتاعك. انا مش هقدر اقول ايه مثال لكل تخصص، بس انا بحاول يا جماعه اديكم نصايح الصراحه مش هتسمعوها يعني في اغلب الاماكن على النت، يعني اغلب المواقع ولا الفيديوهات بتشوفوها ايه يعتبر بس حاجه كوبي بيست من الموقع. انا بقول لكم نصايح عشان اسهل عليكم الموضوع شويه، عشان عارف ان هو معقد بعض الاوقات. فانت يا جماعه لو عملت النقطه اللي بقول لك عليها ديت ان شاء الله هتقوي نسبه قويه جدا ليك يعني في القبول. فتحكي ان انت بقى ايه، ان انت خلاص هتموت على التخصص دوت، وان هو بالتخصص دوت هو هيضيف لك كتير في حياتك، وان المنحه ديت هي هتغير حياتك من كذا لكذا، وقد ايه هتفيد البشريه، وقد ايه لما ترجع هتفيد يعني بلدك وكده، وان حياتك هتكون اتغيرت باضافه الكورس دوت ليك واضافه الشهاده ديت ليك يعني من ضمن ملفك دوت كده. بالنسبه للمقالات في يا جماعه نقطه ثانيه بقى عايز احكي لكم عنها وهي تفرق معاكم جدا ان شاء الله، وهو موضوع ان انت ما تدخلش تقدم في موقع المنحه على طول. تمام، انت حاول تتواصل الاول مع الجامعات اللي انت بتفكر فيها، وما تروحش يا جماعه تضغط كده نفسك في اقوى جامعه مثلا وانت مجموعك وحش وانت مش معاك شهادات قويه والدنيا معاك ضعيفه. ليه بقى؟ علشان انت في موقع المنحه بتكتب مثلا 3 جامعات، فنقول مثلا انت دلوقتي اخترت اقوى جامعات ولا حاجه، وانت يا عم خلصت ابلكيشن المنحه وحتى اتقبلت في المنحه ولا حاجه واوراقك تمام والدنيا حلوه، واساسا قدمت في الجامعه بعدين بحجه ان انت ايه مش مطلوب القبول بقى من الجامعه لما تيجي تقدم على المنحه وكسلت، وبعدين اترفضت من ال3 جامعات، فانت ممكن كده المنحه ما تعرفش تاخدها بنسبه كبيره جدا وهكذا. فانت افضل حاجه، ودي نصيحه مني شخصيه ومن طلبه كمان اخدوا المنح قبل كده، ادخل الاول على مثلا مواقع الجامعات اللي انت عايز تروحها. ونصيحه برضو ابعد عن الجامعات اللي هي الكبيره قوي اللي بيكون عليها تنافس كبير لو انت مجموعك مش مناسب قوي، وابعت مثلا ايميل للجامعه. مثلا انت عايز تقدم على جامعه مانشستر، تبعت ايميل لجامعه مانشستر بالشهاده بتاعتك وبجنسيتك ومجموعك وكده، وتقول لهم انا عايز ادرس عندكم تخصص كذا بالايميل عادي. يا جماعه الجامعات هنا بيردوا، ممكن ياخدوا بس ايام ولا حاجه ويردوا، بس هم اغلب او كل الجامعات هنا لازم ترد. تمام، فانت ان شاء الله لما يردوا عليك ويقولوا لك مثلا انت قبولك ان شاء الله عندنا قوي ولا حاجه، فانت كده كأن معاك الضوء الاخضر انك تقدم في المنحه وتقول انك ايه هتقدم في الجامعه ديت وعايز تدرس عندها كذا، ان انت ان شاء الله يعني ايه هتعرف تاخد منها قبول. ممكن مثلا انت وانت بتبعت للجامعه يقول لك ايه انت مجموعك مش كافي او شهادتك مش مناسبه معانا للريكوايرمنتس بتاعتنا ولا حاجه وترفضك. فالموضوع هيكون عادي حلو مفيش مشكله، في 100 ولا 150 جامعه هنا في بريطانيا تقدم مثلا في 100 غيرها مفيش مشكله. فانت تبعت ايميلات للجامعات الصراحه نصيحه قبل ما تقدم في موقع المنحه، وتقول مثلا ان انت عايز تقدم في الجامعه ديت وعادي مش لازم تذكر منحه ولا حاجه، وان هم ينفع يقبلوك بالمجموع دوت والشهاده ديت ولا لا. فانت كده خلاص عارف ان الجامعات ديت على الاقل منهم 1 ولا 2 ولا كمان ممكن ال3 ان شاء الله يقبلوك. ويا سلام كمان لو عرفت تجيب منهم قبول وتقدم عادي، كده كده القبول يعني ايه مش بيكلف مصاريف، بتبعت لهم شهاداتك ويبعتوا لك فورم وتملى الفورم من على موقع الجامعات وحاجات من ديت وتقدم عادي. فنصيحه امشي الاول في موضوع القبول، او على الاقل ان انت مثلا تاخد ايميل من الجامعه ديت وتكون عارف ان الجامعه ديت هتقبلك، وانت كده تقدم في موقع المنحه وانت يا عم في بطنك بطيخه صيفي زي ما بنقول كده بالمصري، وانت عارف ان شاء الله ان الجامعه مش هتندل معاك لما تتقبل في المنحه، لا هتلاقي القبول اللي انت كاتبه في موقع المنحه وكده الدنيا ماشيه معاك تمام، وان شاء الله بعدت عن اي اخطاء ممكن تقع فيها وكده. ده يعتبر كده اهم حاجات حبيت اقولها لكم عن موضوع المنحه. ولو عندكم اي استفسار يا ريت تقولوا لي هنا تحت في التعليقات، لو في نقطه مثلا مش واضحه انا ما شرحتهاش في الفيديو ولا حاجه اكتبوها لي تحت في التعليقات واحاول ارد عليكم ان شاء الله. وقولوا لي برده يا جماعه تحت في التعليقات لو انتم مهتمين او عايزيني ان انا اشوف الطلبه اللي
اللي اتقبلوا في المنحه هنا وجم بريطانيا اسافر لهم ونعمل مع بعض فيديوهات ولا حاجه ان شاء الله. لان في بنت مصريه برضو اسمها فاطمه، الله يبارك لك يا فاطمه، شكرا من هنا من الفيديو يعني على مساعدتك برضو في الفيديو دوت. هي قالت عادي ان هي لو انتوا حابين يا جماعه ان انا اعمل معاها فيديو مفيش مشكله، ممكن اعمل معاها فيديو واعمل لها انترفيو واخليها تحكي لكم تجربتها وخبرتها يعني في المنحه ديت برضو. وفي طلاب تانيين برضو انا على تواصل معاهم مقبولين في المنحه وحاليا هم في بريطانيا، او برضو في غيرهم على وصول ان شاء الله. فاكتبوا لي تحت هنا في التعليقات لو انتم مهتمين ان اطلع معاهم قريب، وبرضو قولوا لي لو انتم مهتمين ان انا ادخل على موقع التقديم بتاع المنحه واوريكم ازاي تملوا الابلكيشن برضو، وتكتبوا ايه مثلا في الخانات اللي موجوده والحاجات ديت، وازاي مثلا تعملوا الابلكيشن اصح ما يمكن او ما تعملوش فيه غلطات ولا حاجه. اكتبوا لي برضو تحت في التعليقات وانا ممكن اعمل لكم فيديو ان شاء الله عن كيفيه التسجيل في الموقع من الاول لحد الاخر. ويا ريت يا جماعه ما تبخلوش عليا باشتراك في القناه او تتابعني على صفحه الفيسبوك عشان عايزين نعدي 50,000 مشترك بسرعه ان شاء الله في اقرب وقت. وبرضو تعمل لايك للفيديو وتشارك الفيديو دوت مع كل اصحابك عشان تسافروا سوا ان شاء الله. وبرضو يا جماعه ما تنسوش تتابعوني على الانستجرام وصفحتي على الفيسبوك عشان ان شاء الله هطلع معاكم لايفات قريب، وممكن كمان اطلع في لايفات مع الطلبه اللي هم مقبولين في المنحه هنا بتاعه تشيفنينج. وبرضو انا اوقات ان شاء الله هطلع معاكم لايفات واجاوب على الاسئله بتاعتكم لايف برضو. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.